في ناس كتير سألتني هي ايه احسن طريقة احكم بيها على اي بيس اوف كونتنت انا بعملها او بشوفها. والحقيقة ان انا اللي قدرت اوصل له عشان اجاوبك اجابة علمية على الموضوع ده ان في 5 معايير. ال5 معايير دول لازم يكونوا موجودين في اي بيس اوف كونتنت علشان يحققوا المعادلة اللي تخليها فعلا بيس اوف كونتنت هاي كواليتي، وتكون ماشية كويس، او تكون بيس اوف كونتنت فعلا تشوفها تقول ان فعلا دي بيس اوف كونتنت قوية جدا ومهمة جدا. اول حاجه فيهم هي حاجه اسمها الديبث كونتنت. الديبث كونتنت معناه ان الكونتنت ده عميق لدرجه عامله ازاي، او مدى تعمق المعلومات اللي فيه. بمعنى ان هو مش معلومات مثلا انت جايبها من بحث من اول كام صفحه بتشوفها في جوجل او من تشات جي بي تي او كده، لا هو كونتنت فعلا فيه معلومات قيمه وعميقه تخلي حد يشوف البيس اوف كونتنت دي يقول ان فعلا الحاجه اللي انا خدتها من البيس اوف كونتنت دي حاجه اول مره تعدي عليا، او ما عدتش عليا قبل كده، او ما عداش عليا حاجه شبهها قبل كده. فدي النقطه الاولى. النقطه الثانيه هي اليونيكنس. اليونيكنس معناها مدى تفرد البيس اوف كونتنت دي عن غيرها. بمعنى ايه؟ بمعنى ان البيس اوف كونتنت دي عدى عليك شبهها قبل كده ولا لا. يعني لو مسكت التوبيك اللي انت بتتكلم عنه ودخلنا مثلا انا وانت عملنا بحث عنه، هل هنقدر نطلع شوية توبكس زي دي في اول كام صفحة تظهر لنا في السيرش، سواء على تيك توك مثلا او على جوجل او في اي مكان؟ ولا فعلا التوبيك ده مش موجود منه كتير، النوع ده من التوبيك او النوع ده من المعلومات اللي بتتكلم عن التوبيك ده مش موجود منها كتير او مش منتشرة؟ تالت عنصر هو الكوبي رايتنج. الكوبي رايتنج ان انت تكون بتكتب الكوبي بطريقه منسقه ومنظمه وما فيهاش غلطات. دي مهاره الكوبي رايتر، يعني فدي ايه المفروض اساسيات، يعني ما يعني المفروض اللي بيشتغل في الكونتنت كريشن دي بيزكس عنده. والاستراكشرنج هو رابع نقطه. الاستراكشر ان هو انت ازاي الاند يوزر بتاعك بتوصل له المعلومه دي بقى. يعني انت جبت التوبيك وجبت فعلا توبيك هنفترض ان هو فيه تعمق وفيه يونيكنس وفيه كل التفاصيل دي، ازاي بقى هعمل له ستراكشر علشان اقدر اوصله للناس بالطريقه اللي توصلهم لمخهم من غير ما يتوهوا منك. لان هم لو تاهوا منك مش هيكملوا التوبيك. هو الناس اصلا بتحس ان هي مستعجله على السوشيال ميديا، فمش محتاجه بقى ان هي تقعد تحلل وبتاع، لا انا عايز افهم المعلومه باسهل طريقه ممكنه. بمعنى ان انت دلوقتي مثلا لو هتدي المعلومة دي لعيل صغير هيفهمها، فدي احسن طريقة ممكن تفكر بيها وانت بتعمل ستراكشر للتوبيك بتاعك او للبيس اوف كونتنت اللي انت بتكتبها. الحاجة الاخيرة في الموضوع هي الفيجواليزيشن. والفيجواليزيشن ده هو باختصار اللي هو اخراج الكونتنت عامل ازاي. ممكن بيس اوف كونتنت تكون قوية جدا بس متصورة بكواليتي وحشة، متصورة الصوت فيها مش واضح، الصوت فيه مشاكل، المونتاج بتاعها فيه مشاكل. ممكن تكون تكست بس الديزاين وحش فما بيشدش. ممكن في يعني بيبقى ليها اسباب كتير طبعا. فدول يعتبروا 5 معايير انت لو قست بيهم اي بيس اوف كونتنت بتعدي قصادك، او عايز تقيس بيهم اي بيس اوف كونتنت انت بتعملها. لو لقيت حاجه فيهم ناقصه بالتالي الحاجه اللي بعدها هتبقى ناقصه، والحاجه الثالثه هتبقى ناقصه، وهكذا. فالبيس اوف كونتنت دي ما تتوقعش ان هي هتحقق نجاح.